مرحبا حلوين. الآن فترة لأنه أنا عم تارك اليوتيوب، أنا عم تاركه، أنا تاركه. طبونا سيبكم نعمل تحديات أنا وميليسا، نلعب أنا وميليسا، بس مش مقلب لأنه أنا رح أكلها بعدين. مرة عملت كمان قصص واحضروه، نزلت تسجيل، هيدا آخر واحد نزلته، بطلت صور. أنا ما تركت اليوتيوب، ساعة ساعة بصور. لما تيجي مثل يا نسيت أصور يوتيوب، بنقول بكرة بيجي نهار بكرة بننسى، بنقول بعد بكرة هيك. انتوا قولوا لها شو بدكم تحديات ألعب أنا وميليسا، شو إذا مقلب أنا باكلها. Okay يلا bye.